السلام عليكم خوتي، اليوم جبت لكم واحد الفيديو جديد من مدينة الشهيرة الجهادية اللي كانت فيها التبوريدة، اجواء ممتعة. استمتعوا في هذا الفيديو هذا. صراحة كان التنظيم زوين وكانت الاجواء جد جد رائعة والناس كانوا فرحانين ومستمتعين تبارك الله. صراحة كان داكشي زوين وكانوا بعض الشخصيات اللي تكرموا في هذا المهرجان هذا او في هذه التبوريده هذه، سعداتهم وبصحتهم. كما سيتم تسليم شهادة تقديرية للقائد الإقليمي للقوات صراحة التبوريده هذه ما كنتي معها الا الاغنية ديال الشاب خالد اللي هي اصحاب البارود والكرابينه. هذه الدورة تأمين أن تمر العروض. دائما نعيش معكم اللحظات الختامية لفعاليات هذه الدورة 18. الله عليك، تلقى ولا أروع، تلقى. صراحة كانوا عروض زوينين وكانوا منظمين، وصحاب التبوريده هما كانوا تبارك الله عليهم واعرين ما شاء الله عليهم، الله يحفظهم. عروض، بقوا معنا بقوا معنا بقوا معنا، محمد بونا بقى معنا من اجل ان نعيش معا لحظة تكريميه مميزة. اليك الميكروفون الحاج عبد الرحيم. شكرا. يا بوشعيب يا منصوري، تبارك الله، التفيقه ديالكم حارة. كنختموا على هذه الامسيه هذه. صراحة التراث ديالنا غني غني بزاف شي حوايج زعما صراحة واعرين. عليكم بوشعيب المنصوري. مميز لصرفة سعدي. خالد أوغلا قدم عرض ما شاء الله. مسك الختام من مدينة الشيرة الجهادية. طلقة ولا أروع، طلقة مميزة جدا، متناسقة، متناغمة، منسجمة. صراحة كانوا العروض ممتعة بزاف وفرحنا بهذا الشيء هذا. تبارك الله على المنظمين، تبارك الله على اصحاب البارود والكرابينه، ما شاء الله عليهم. زين، الجماعة، غادي نختموا بواحد اللوحة ونشوفوا الجمهور اللي حاضر معنا. بغيناكم كاملين تهزوا الهواتف ديالكم، تشعلوا الفلاش، نشوفوا الجنبات ديال المحرك كلها مضيئة. زيد نشوف، زيد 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 زيد، اللي عنده التليفون زيد، اللي عنده الهاتف زيد، مازال ما شفنا والو. زيد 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 زيد، ها تبارك الله عليكم على التفاعل، تبارك الله عليكم، كان جمهور جميل. زيد هادشي هادي خايف على ال portable ديالكم في مدينة الشيرة الجهادية. سلام عليكم، سلام سلام. زيد زيد زيد، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، تبارك الله. زيد زيد، باقي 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 باقي. اخواني، ما تنساوش تدعموا القناه، abonner، j'aime، commentaire و partager، والله يحفظكم، شكرا بزاف. رائعة جدا. بهذا نشكر الجميع، تحية عالية لكل المساهمين في إنجاح هذه الدورة، بدءا بالفرسان.